هاد الحاجة ضروري خصك تكون عارف الا كنتي تخدم ب Google Sheet. بدل ما تكون عندك شي table فيه بزاف المعلومات والبيانات، تيكون طويل بزاف، فيه بزاف، مثلا 60 row، الصف ولا شي حاجه، ولا تلقى 100 ولا 100. تتبغي تعرف مثلا هاد اللعيبة شنو هو العنوان ديالها، يعني هاد العمود على من خدامين عليه. خصك ضروري باش تعرفو خصك ضروري تطلع الفوق وتشوف مثلا ال name وتولي تهبط تخدم، وفاش تبغي تخدم هنايا خصك تولي تطلع تشوف. كاين واحد الطريقة اللي هاد اللعيبة تتخليها ديما باينه، يعني واخا تهبط لتحت البلاصة ديال ال title ديما تبين. تتبع معايا الطريقه. اول حاجة تجي هنا تسيليكسيونيها بحال هكا، تسيليكسيوني ال title بحال هكا، ولا تتواكي على هنايا، تجي لواحد تتواكي عليها بحال هكا وتسيليكسيوني ال row الاول كامل. تجي بحال هكا، تجيو هنايا نكبروها شوية بحال هكا، تجي هنايا تتلقى view، تجي لهاد البلاصة freeze، ها هي كما تتشوفونا. تجي لهنا تدير up to row واحد اللي هي اللي سيليكسيونا حنايا، تتواك عليها بحال هكا، صافي. اول ما تجي تواك عليها تتلقى هنايا بانه تزاد لك واحد الخط هنايا، هو تيبان لكم هنا، هو هذا، صافي. فاش تزاد تتعرف بانك راك جمدتي، يعني واخا غادي تهبط، انتم كما تشوفوني هبط لتحت، ديما البلاصة ديال ال title تتبقى، يعني واخا تزيد هنايا حتى 1000 صف ما عمرك غادي تلقى فيه مشكل، حيت ديما العنوان تيبان لك. هادشي ما كان، تهلاو.